شوف اخويا، شوف العجب، شوف العجب اخويا في بلاد العجب. هذه في الجزائر. شوف اخويا شكون اللي دار الفكرة هذه. هذا normalement يكرموه يعطيوه الدكتوراه. شوف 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 مليح. شوف واش طالع. شوف هذه تفوت فيها واحدة، تفوت قنطار هذه. هذه شوف شوف اخويا، شوف شوف هذه تفوت قنطار هذه.